السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد إن شاء الله. رمضان كريم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اليوم راح نديرو بوراك إن شاء الله. هنايا حبة طماطم، حبة بصل، زوج فصوص ثوم ونصف فلفل. هنا بعد ما قطعتهم درت في المقلة مع الزيت 3 ملاعق نتاع الزيت، وضفت لهم الملح والفلفل وهذا كمية من الزيتون. وهنا كان عندي زوج جنحين، قليتهم ورحيتهم كما راكم تشوفوا. وهنا بعد ما تقلى طفيت عليه، وهذه هي النتيجة. هنا عندنا الديول وست حبات فرماج. هنا حليت الورقة، حطيت فيها الحشو، حطيت فيها الفرماج كما راكم تشوفوا. four شعلت عليه من الفوق ومن التحت، وهذه هي النتيجة. جا روعة ومقشقش وما شاء الله وبنين. هذه هي الصورة أمامكم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وإلى اللقاء.